يابا يا ابويا، التبريد هذا بالريمنت انا وش شغل التبريد؟ تشيكا طفي تشيكا وش. يا سلام، هاي الرفاهية، هاي الرفاهية. وش انا عايش بالضيم. الا انا اقول لك صراحة المبرد احسن من هذا التبريد. ليش المبرد احسن؟ المبردة تقضي بها وقت، يا قام ال water pump، يا قام الماطور، يا انقطع القايش، تخلص الوقت كل النهار كله بيها. الا هذا توجه تطفي، توجه تطفي بالرمنت. عمو الشاي. تفضلي يا الميس. لا لا، جيبي هنا يمي، جيبي. اقول ليش؟ ايش لابسه؟ ايش لابسه؟ رجلي قال لي لبسي هيجي. لبسي شنو طالع مشنشله؟ شنشلتي شرات، والله لعب بينا شرات، خلانا نعوف بيتنا ونجي لهنا ما نعرف سالفة الشرات شنو هي. اي والله. اي يابا، حتى شكرهم يختلف، احلى من شكرنا. اي اقول لك شنو سالفة الشراد؟ شو يعدل برويحته؟ يا لابس هدومه يا سادح، شنو سالفته ها؟ والله عمي ما ادري، علمي علمك، قال عندي شغله ومتوقف بيها مستقبل. علمك علمي، اريد اقول لك حكاية بس لا تزعلين علي. لا عمو ما ازعل. خذ راحتي صراحة، ما دام اخوك هذا براد يمشي وياه ما يصير براسه حف. شوف الباب، لا وين قام يشوف الباب؟ الزلم هنا غربه قام تقوم انت على اساس انا اقوم انا اشوف الباب، ولا ما اقدر افارق التبريد، بس ما يخالف. ظهري متعلم على الحرارة يا جماعة. طفي على كيفك، على كيفك، هذا لو ينفتح بالرمنت الباب تشكي ما ينفتح. على كيفك، على كيفك. ارجع لك يا حبي. البخيخ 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 البخيخ. على كيفك، على كيفك، على كيفك يا عم العزيز. لا.